رايد من عندي التيار الكلي I total. انا وياكم حافظين V total على Z. شباب اكو Z بالسؤال؟ ايش راح اسوي؟ بس بقى امسحه واكتب R. اكو واحد يحكي لا، لان رنين R تساوي Z. فدائما بالنواتج اشلب بيمن؟ اشلب بالمتنحي. ليش؟ لان المتنحي ما يطلع الا بحاله واحدة، الا اجيب small من الام وسمول من الاب. اذا يا طراز اخذ R capital R small.